لا في تركيا. اوكي في تركيا كنا معسكرين. في تركيا معسكرين ما في علامات فريق هذا بيصعد في المعسكر. هذا قبل لا تتغير ما في علامات يعني ما في يعني شوف يعني معليش نلعب مباريات المدرب ما يدري عنها. شلون؟ اسأل المدرب. يعني تخيل المدرب يجتمع فيني يقول بكرة عندكم مباراة أنا ما أتوني اليوم قايلين لي. شفت لوين وصلت المرحلة في انقسام في العرب. شفت العلامات هذه. فعشان كذا في بداية المباريات الأولى تعادلنا الأولى الثانية خسرناها قدام الأخدود. أنا بعد مباراة الأخدود دخلت غرفة الملابس شوية يعني ما خليت أحد في الغرفة. اللي كانوا موجودين في غرفة الملابس هذاك اليوم لو في واحد وقفني يعني أنا أتكلم ممكن صارت جريمة في الملعب. أنا لدرجة آخر شيء دخلت دورة المياه وقفلت الباب وجلست. وش صار؟ خلاص إلى متى؟ إلى متى؟ يعني أنتوا شايفين فريق هبط وبرضه فوق بعد الهبوط هذا برضه أنتوا مش موجودين. يعني فريق يسافر لا رئيس لا مدير كورة لا كل هذا عشان ما توجهون الجمهور مثلا متهربين منهم يعني ولا إيش؟ ما أنتوا قد المسؤولية سلموا النادي بالحرف الواحد. ما أنتوا قد المسؤولية سلموا النادي خلوا حد غيركم يجي. أتوقع هذا اللي صار يعني. بعدها مشي عرفت نفس بعد مباراة الأخدود مشي الفريق كله تخير إدارة النادي تخير النادي والنادي صاعد وصاعد قبل نهاية الدوري 3 جولات. ليش؟ لأن في ناس بتعمل النادي ناس تبغى تخدم للنادي. وانتشر حتى الجمهور كان برضو يبي حتى الجمهور يمتم. الجمهور برضو حتى لأن أنا كلاعب ما عتب عليهم. حتى في سنة السوق كان بإمكانهم يغيروا كل شيء. الجمهور كان بإمكان جمهور الأهلي قوي. كان بإمكانه يضغط أكثر مش يضغط في السوشيال ميديا في الملعب. حتى لو تعال أحضر الكل عتب على الكل مش جنون بس إحنا بعض عتب على الكل. دائما أنا أتكلم ترى إحنا كلاعيبة ما إحنا محتاجين جمهور في عز مستوانا. إحنا محتاجين جمهور وقت اللي نكون إحنا مش مقدمين. هذا لعب كرة القدم